من محدار كتما أديس أبا تجهت ناديس أبا نبزل على عوتي مرحب زبل تيما أب موزيم مذكرت عوت عدوى نا كايروز أن حجم قام فزاز مسرح شدش عوارح بجت عمد 13 مونتن عمت مرت منقستن ودبن زازيمو كنتيبا كتما أديس أبا عدان شبابي أب مزازم اتمرخ نزا كتما تصبقن برهان نزل بسوس راح التلمعات منقدي ماي كوريدرن وسروبان مسلاتهم الزخاخيرن أب مسوب حدا ما خلص سالت وتكبارات وندلي سناي من محدار زيقاتات من لاش بمهاب عقبت قلقالو زفت أرمو خانو تزاريبان أب سناي تكبارون محازوز لمعاتن تساتفو هزبن بمعباي كل مدايو تربحنا زيقاتات زرقاقز جبوت وزيت من مزقابو عردين يمسرات لماتياتش بيكب لكتمو بيوردو كرم حزي حتو مسارات لمعات ببق فلكتما وردان سيكتارن زنابارو حتوتات مسارات زقابر رأيو أبا وشت إشدش توارحي كبابي 374 بروجكتات زازمنا إنا تعنا تمرتي مسرح بوتاتات شيدات هزب زقلقال اللوم بيت صحفة ورداتات بيت صحفة بوليسن ختمانا بزمتن ملكعو محداس يخونه حدشتي بروجكتات أبا وشت إشدش توارحي مهناز كيلنا إنا 274 بس الدستور ما جنبات تلنا أب زغزل شدش عوارح زبجت عمتون تربحنا زيقاتات نمعباي بزل على عغمي مفصام عوتات المعات نمغصال كمز سراح أنفتيبان بميقتلو الدستور برقطعينت مس حزبنا خوينا برقطعينت أب زغزل شدش توارحي زحشه خابزن العلي زقراربنان كبر حزبين اللابسلو كخون እዩ يزبنم كبر የምንጎናጽፍበት ይሆናል ምክትል ከንቲባ መምሕዳር ከተማ አዲስ አበባን ሓላፍ ቢሮ ልምዓት ኢንዱስትሪን ጀንጥራር አባይ ቦገኖም ኣብዛ ከተማ ዓቕሚ ምዕዋትን ዓበይ መምጽኡ ሓቢሮም እዮም የ6 ወር የስኬት እዚ 6 ወርሒ ውጽኢታው ዝኾናሉ ወርሒ እዮም ሕዚ ካባና ዝጽበ ክነቐጽሎ ክነስፍሖ ክነቀላጥፎን ኣብ ገምጋምና ከም ዝረኣናዮም ድማ እናዘለልና ንዕውቶም ነገራት እውን ክህልው እዮም ጫቅደም መስራት ይጠበቅብና ኣብ ዝሓለፉ 6 ኣዋርሕ ብመንጽር ትልሚ ልዑል ውጽኢት ተመዝጊቡ እዩ ዝበሉ ድማ ሓላፍ ቤት ጽሕፈት ጨንፈር አዲስ አበባ ውድብ ብልጽግና ሞገስ ባልቻ እዮም እዚ ድማ ኣብ ዝተፈላለዩ እዋናት ምስቲ ማሕበረሰብና ተኻይዱ ኣብ ዝነበሩ ዘተታት ንምርግጋጽ ከም ዝተኻለ ተዛሪቦም ሕድሕድ ትካላት ብሃገራዊ ገምጋም አዲስ አበባ ንቅድሚት ክብላ ይግባእ ብውጽኢቱ ክርአ ዝግብኦ አዲስ አበባ መድረኽ ዓለም ዓበይቲ ትልምታት ሒዛና መጽእ ትርከብ ከም ምዃና ብውጽኢት እናዓጀብና ክንኸድ ይግባእ